مرحبا معكم ستار سيتار 369. هذه قراءة عامة لمن انطبقت أو خذ من طبق. خذ بالإرشاد نصائح شو ما استوعبت من القراءة. أيضا طاقة مفتوحة ليست مقيدة بوقت أو زمن. يلا راح نشوف شو بيطلع لنا. شو لمين هذه القراءة؟ أوكي، لمين هذه القراءة؟ أوبا، يلا جهز الكروت. يلا بدي أعرف حالا. واو واو واو. girl with a snake. خلينا نفهم أكثر. الله أكبر، كيف بتنطي؟ أوكي. healing heart. toxicity and addiction. واو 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 واو. في شخص، أوكي، في شخص كان مستغل من شخص آخر من طرف ثالث. فإذا في شخص بتعرفه كان مستغل من طرف ثالث. أوكي، يعني مهما حاول هذا الشخص يحط حدود قوية مع الطرف الثالث، طرف ثالث أي شخص، أوكي، يعني طرف ثالث، أوكي، كان في نوع من الإغراء من الطرف الثالث اتجاه هذا الشخص. أوكي، فهذه طلعت مقلوبة. قلنا توكسيسيتي، ادكشن، انقلبت. خلينا نقول الطرف الثالث جعل هذا الشخص يدمن عليه، ولكن الآن انقلبت الطاقة. يعني الشخص ما عاد مدمن على الشخص المغري اللي هو الطرف الثالث. أوكي، وفي نفس الوقت تمكن من حط حدود، وضع حدود قوية بينه وبين الطرف الثالث. The bar of pie. هذا الشخص في تطور. ممكن يكون شخص اتجاهك، ممكن تكون أنت. اوه ماي جاد، أنا وين؟ أنت أو أنتي. أوكي، هي أو هو. هلا لست أوكي. ماما ميا. فشوف، خلينا نفهم أكتر أكتر أكتر. healing releasing. هذا الشخص يمر بتشافي، يمر بتشافي وتطور. أوكي، وعنده مرحلة جديدة مقلوبة. أوكي، happy fun happily single living in the moment. So هذا الشخص كان كتير بيطلع like سهرات، كان بيفضل يكون لحاله يعني بفترة معينة. happily single. أوكي، انقلبت. معناتها هذا الشخص خلاص ما عاد يبغى علاقات، يعني علاقات عابرة، يعني سينجل، انه بدون. ايوه اوكي خلاص. اوكي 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 ويت انا قاعدة احلل في نفس الوقت. اوكي، التشافي عند هذا الشخص من حياته السينجل. فعندنا المرحلة الأولى تمكن من وضع حدود مع طرف ثالث اللي كان بيغريه كتير، أوكي، لدرجة الإدمان. صار عند هذا الشخص تحول وتطور وما إلى ذلك، ويمر بتشافي من فكرة أنه أحسن له لحاله، أحسن أحلاله لحاله، أحلاله أو لحالة أحلالها. أوكي، فهذا الشخص كان بفترة يعني لحاله، لا يريد علاقات أبدا بالمرة. طلعات جيات كذا كذا، بس حتى هذه الطاقة خلاص بالنسبة له enough، بكفي. أوكي، وهذا شو بيحكي لي؟ إنه هذا الشخص يريد شيء جدي. أوكي، يريد جدية. تمام، عنا انفصال separation. هذا الشخص أنت منفصل عنه. تترارارن تنتن. أوكي، الآن بدأت تظهر أكثر الطاقة. الشخص هذا أنت منفصل عنه، لك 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 كوفي كاب. هذا الشخص يريد، خلينا نقول، لقاء معك، خلق يعني علاقة صداقة. مبدئيا علاقة صداقة. ياه، اوكي، هذه مقلوبة. يريد السلام. يريد السلام معك. بيس بيس بيس. يريد السلام. يعني بحس انه هذا الشخص كان عنده تأنيب ضمير اتجاهك بخصوصك، يعني كأنه هذا الشخص عذبك سابقا،
كسر قلبك وما إلى ذلك، فيريد الوصول إلى السلام معك. يعني إنه عشان ما تضل أنت حاقد عليه أو غضبان منه أو ما إلى ذلك. يريد بده يصفي الأمور، بده يصفي الأمور. هذه شو هي؟ كاميرا reminiscing, making memories, learn from the past, perception. كمان هذا الشخص تعب من انه من اشتياقه لك. يعني كان فترة كتير مطولة كان بيشوف صورك، فيديوهاتك وما الى ذلك، او الماضي اللي كان بيناتكم. انقلب الطاقة، معناتها خلاص تعب من هذه المرحلة تبع الاشتياق بدون عمل اي، من غير ما انه يعمل اي اكشن او مبادرة اتجاهك. فكأنه مع حاله بيقول خلاص بكفي اشتاق له، انه يشتاق لك وما الى ذلك. يريد شيء في الواقع. اوكي نكمل. اوكي هذول اول. travel، الموضوع يتعلق بالسفر. ربما هذا الشخص في بلد اخر، اوكي، وسوف يغير وجهته اتجاهك. direction، يعني هذا الشخص يريد، هو في شيء عنده علاقة بالسفر. يا إما يفكر أن عم بيفكر يسافر لك، أو واقف يعني محله مش عارف شو يعمل، يسافر لك، يجيك ما يجيك، ضايع في محتار في اتخاذ القرار. ليش؟ او ماي جاد، ليش؟ لكن كونفيدنس، الشخص ما عنده الثقة في النفس اللي هي، ما عنده هذه الثقة اللي لازم تكون عنده. اوكي، مفتقد يعني ثقته في نفسه، كأنه ايوه بالضبط، ايجو متدخل هنا، الخوف، فير، متخوف شو ممكن يحصل معك. اوكي، انا طاقة الوفرة. يريد بده يجذبك لإله، يعني مانيفستيشن هنا، مانيفست. فبحس رح يغير طاقته من الخوف، من عدم خلينا نقول الخوف من انه ما تصير الامور مثل ما هو بيفكر، اللي هو السلام بينك وبينه، وبيغيره بطاقة الوفرة، مانيفست، يعني طاقة تجلي. اوكي، كمان انتويشن، بحس انه عندك حدس بشيء بخصوص هذا الشخص، كأنه عندك المعرفة الداخلية. أمرار بيجيك حدس إنه هذا الشخص لسه ما نساك، لسه بيفكر فيك. في شيء كأنه طاقته بتوصلك. أوكي، وكمان أنت طبعا أنت وأنتي عندك طاقة الوفرة already. like شو معناتها طاقة الوفرة؟ هذه إشارة إنه وصلت إلى مرحلة التخلي النهائي على هذا الشخص اللي أنت مفترق عنه. يعني شو بنحكي هنا في التخلي؟ تجلي، يا إلهي. أوكي، حياتك بارادايز، يعني عايش في الجنة، يعني في النعيم فوق الأرض، بمعنى طاقيا. أوكي، عندك سعادة، سرور، فرحان بحياتك، مبسوط، عندك طاقة الوفرة ما شاء الله. معناتها دبدباتك هذه عالية جدا، اللي هي قوية جدا في انه اي شيء ممكن يتجلى في واقعك. من بين هذه الامور هذا الشخص تكست مسج، من الممكن يرسل لك رسالة. اوكي، بس بيحاول كأنه بيكتب، بس بعدين انسنت مسجز، يعني حاول كتير يعني بيكتب رسائل. اوكي، بعدين بيرجع يمحيها، بيرجع يمحي الرسائل. واو واو واو، حشوفكم في الجزء الثاني، موضوع مهم هنا.